اليوم غادي نسافر بكم بواحد la recette ديال ال poulet او الدجاج تندوري مع واحد السلطة مغربية وواحد الصوص بالياغورت كتجي واعره. اول حاجة تنديروا واحد جوج ولا ثلاثة ديال المعالق ديال الياغورت، يكون yaourt، تنزيدوا عليه شوية ديال la moutarde، نزيدو عليه، كنديروا les épices ديال التندوري اللي غادي تلقاهم في الصندوق ديال الوصف، غنعطيهم لكم كاملين، تتشدهم تطحنهم. نديرو شوية ديال jus de citron، دابا غادي نهزوه، غادي نغطيوه وغادي نخليوه يتمارينا في الثلاجة على الاقل واحد 24 ساعة باش كتدخل معاه ال marinade كاملة، ونتلاقاو من بعد. 24 hours later. دابا غادي ناخذوا les brochettes ديالنا وغادي نبداو نعمرو فيهم. من بعد ما زلقناهم كاملين ندوزو دابا المرحلة ديال الشوا. يلا معايا، بسم الله. دابا غادي ندوزو باش نصايبو ال salade marocaine ديالنا، يخليكم معنا. نديرو شوية ديال زيت الزيتون، شوية ديال الحامض اولا الخل اللي عندكم متوفر، ملحة. يلا ندوزو دابا لل dressage، تبعوني. غنبداو بالصوص، دائما نديرو الشلاضه ديالنا، نديرو ال brochettes، نزيدو شوية ديال النعناع، شوية ديال البصله الحمراء اللي مخلله، صافي، شوية ديال العياقه، صحة وراحة.